السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحه وبالف خير. معاكم هوبه للمطبخ. احنا دلوقتي جايين كده من اسكندريه من ابو قير. قلت احنا طالعين نتمشى شويه، بس حبيت اخدكم معايا تتمشوا تتفرجوا على جمال البحر كده. والبحر جميل، والجو الصراحه بجد هنا حر، يعني مش عايزه اقول لكم. يعني احنا نقول ايه، احنا شهر 7 مش معقول الحر اللي على البحر زي شهر 7 كده بالظبط. بس قبل ما ابدا كده هو ونتفرج على البحر وجمال البحر والدنيا والحته اللي احنا ماشيين فيها وجمالها، عايزه اقول لكم ان انا بشكر كل اللي دعمني، وبشكركم كلكم، بشكركم على تفعيل القناه. وانا بجد مبسوطه جدا جدا ان انا حبيت اشكركم على تدعيمكم ليا في القناه وعلى تفعيل القناه، واقول لكم بجد اللي جوه مصر وبره مصر كل اللي دعمني في القناه. والقناه ما كبرتش غير بيكم، وباذن الله هتكبر وتكبر غير بيكم، وهي ما وقفتش على كده. انا بقول لكم احنا الحمد لله القناه اتفعلت وكل حاجه، بس لسه كوبا لسه قدامها شغل كتير وقدامها مجهود اكتر. يعني انتوا برضو بدعمكم ليا وبحبكم ليا القناه هتكبر، ومش هتكبر غير بيكم. وانا حبيت وانا بتمشى كده على البحر ان انا حبيت اقول لكم يا حبايبي، يعني بجد انا قلت لكم ايه، انا هطلع اتمشى على البحر واشكركم كلكم على يعني تفعيل القناه. وهي بجد يعني انا مبسوطه جدا ان هي اتفعلت. وحبايبي اللي بره مصر اللي بيدعموني، يا رب كده هو الفيديوهات اللي انا بقدمها لكم تكون كده فيديوهات حلوه وعجباكم. وكل جديد احنا هنقدمه مطبخ كوبا هيقدم لكم كل حاجه جديده. وخليكم معانا كده واتفرجوا على جمال البحر وحلاوته. احنا ماشيين على شط البحر يا جماعه، قلت هفرجكم كده عليه. ايه رايكم كده يا جماعه في الجمال كده هو؟ ما شاء الله عليها. وانا هصور لكم دلوقتي العبير واصور لكم الدنيا اللي عندنا. وانا اهو قلت اتمشى واخدكم معايا شويه جوله جميله، بس جوله ايه على البحر. تعالوا كده هنتفرجوا هنعمل ايه، هنتصور الدنيا دي كلها وشوفوا معانا. بصوا كده يا جماعه، ايه رايكم بقى في المنظر الجميل الشكل الحلو ده بتاعنا اسكندريه، والمركب بتاعتنا اللي لسه شغاله بتعمل ايه شغل على البحر جامد. ارفع ايدك كده شويه زياده صور لهم المراكب. جميل جدا حلو. بصوا والشط جميل والناس ماشيه، يعني احنا في صيف بجد، يعني احنا في صيف بجد. وزي ما قلت لكم كده هو انا حبيت اوريكم كده يا جماعه اسكندريه في رمضان على البحر. بجد مكان ما شاء الله عليه. على فكره انا ساكنه قريب من هنا، فقلت اتمشى كده شويه واصور لكم المكان. بس اقول لكم على حاجه، هات كده العمير شويه كده يا زياد. ام يوسف ساكنه في العميره اللي هي ديت، يعني ساكنه كمان قريبه قوي من البحر. مطبخ ام يوسف زيتون ساكنه في نفس المكان برضه. بس ما شاء الله شايفين المكان عامل ازاي، واولاد بتلعب اهي مش هاممها. يعني صيام مش صيام، الناس شغاله وقاعده وبتلعب. ده ايه ده كمان في ناس كانت بتنزل الميه. ده مش عايزه اقول لكم اكيد يعني الميه في الوقت ده يعني هتكون متلجه شويه، بس برضو مش هاممهم، بينزلوا مبسوطين وما شاء الله عليهم. وبرضو يعني ايه رايكم كده هو اوريكم كده المراكب. اسمها ايه المراكب دي؟ الحفار باين. كراكات. انا مش عارفه اسمها ايه، زياد يقول لكم على اسمها دلوقتي. كراكات. اسمها كراكات. كمان حتى الاطفال معانا هم بيلعبوا في البحر والميه، يعني ولا يعني هقول لكم ايه، هي مصيفه من تحت حبايبي ومشتيه من فوق وعايشه حياتها في الرمله. وايه يعني احنا بنقول ايه، رمضان برضو هنا هو على اسكندريه في منتهى الجمال. شايفين الاطفال بتلعب، وتعالوا هنا شوفوا كمان مجموعه من الشباب بتلعب معانا. يعني كل حاجه بجد المنظر جميل. وانا حبيت بس اشارككم معايا المنظر الحلو ده اللي انا كنت نازله، او الشكل الجميل اللي احنا كنا نازلين كده اهو. ايه ده حتى ايه ده بيحموا كمان الكلاب اهي. ايه رايكم كده هو حتى بص يعني ايه الكلب الجميل ده، انا مش عارفه اسمه ايه، هو اكيد ليه يعني اسم اهو. بنزله الميه فرحان بيها ما شاء الله عليه يعني. يعني اهو بيحميه ده هو خايف جدا من الميه، بس اهو ايه رايكم كده في الشكل جميل. عشان اقول لكم كمان يعني ما شاء الله عندنا اسكندريه برضو، حتى هو في شهر 4 اللي يشوف اسكندريه نقول احنا في شهر 7. ما شاء الله عليه الشباب على البحر والدنيا اهو. ايه رايكم كده؟
كده يا جماعه لما عملنا الجوله بتاعتنا حبيت كده وانا طالعه كده من على البحر اقفل معاكم الجوله الحلوه الجميله دي. جوله صغيره جدا على البحر، وبرده بشكر كل اللي دعمني، كل اللي واقف جنبي في القناه بتاعتي. ويعني انا بشكر مستر امير، ده شكر يعني خاص جدا. بشكرك يا مستر امير وقفك جنبي ودعمك ليا للقناه. واقول لكم يا جماعه ما تنسوش معايا لايك كده حلو زيكم كده، ايديكم الجميله كده تتحط على اللايك، واللي مش مشترك في القناه يا ريت كده يعني يشرفني ويشترك فيها. واقول لكم يا حبايبي كل سنه وانتم طيبين، واشوفكم تاني في فيديو جديد مع هوبه للمطبخ. واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.